بداو كيسدو الجوامع. دابا حاليا بداو كيضيقوا على بعض المدن، لان صافي ولاو شكايات، لان ويش كتجي شي مدينة كتلقى غير المهاجرين، بحال كيف وقع في كندا، ويش هكا كتشوف الناس هكا في الطريق، لان كاينه واحد كيفاش كنقول، واحد الجالية كبيرة ديال باكستان في واحد المدن، بعض المدن الايطالية، خصوصا في الشمال. يعني مثلا ترياستي ناضوا بزاف، بداو كيقولوا شوف شحال ديال الناس. انت الا مشيتي للطاليان شي مدينة صحابك في باكستان. شي حاجة اللي زوينه، تعدد الثقافات بحال في لندن، ولكن الناس ما تقبلوهاش، لان الناس بحال كيشوفوا l'identité ديالهم هذاك كيفاش غادي نفسرها، الثقافة ديالهم ما بقاش كتبان ليهم، فبالتالي.